بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في هذا المجلس الجديد من مجالس رمضان، والتي أسميناها كنوز القرآن في رحراح رمضان. واليوم وصلنا إلى الصفحة السابعة من سورة الكهف في تدبرنا لهذه الآيات والسور. الصفحة السابعة من سورة الكهف الموافقة للصفحة 299 من المصحف الشريف. إننا نقترب من منتصف المصحف الشريف، وقد وصلنا بالأمس إلى المحور الخامس، وبدأناه وكان بعنوان تقرير القيم الحقيقية، وما هو إلا آيتين اثنتين، الآية 45 والآية 46. وفي هذه الصفحة اليوم سنتدبر ما تبقى من المحور الخامس، ثم سنتدبر كامل المحور السادس، ثم سنبدأ بالمحور السابع. أقرأ ابتداء الصفحة كاملة ثم نذكر المحاور والشعر. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. صدق الله العظيم. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، إننا نتدرج متسارعين بفضل الله تعالى مع آيات سورة الكهف، وغدا إن شاء الله تعالى سنصل إلى قصة موسى عليه السلام مع الخضر عليه السلام، وبذلك نكون قد اقتربنا من الثلث الأخير من سورة الكهف، وذلك من فضل الله عز وجل علينا. إنما ذلك ينذرنا بسرعة اقتراب انتهاء شهر رمضان المبارك، وبذلك نتنبه إلى تسارع الأيام علينا، وكيف أن هذه الأيام تمر سراعا سراعا ولا تكاد
تترك لنا المجال حتى للتنبه إلى سرعة مرورها علينا، فإن ذلك إيذان لنا بوجوب الإسراع بالإصلاح في الأعمال والإكثار من الصالحات. ذكرت منذ قليل أننا ننهي المحور الخامس، وهو بعنوان تقرير القيم الحقيقية الباقية. بقي لنا منه الآية الأولى من صفحة تدبرنا اليوم، ثم بعده مباشرة سنبدأ بالمحور السادس، وهو بعنوان من مشاهد يوم القيامة، الآية 47 والآية 49. ثم بعد ذلك ننطلق مع المحور السابع، وهو بعنوان سنة الله تعالى في إهلاك الظالمين، وهو محور طويل نسبيا يمتد من الآية 50 إلى الآية 59، حيث أننا بإذن الله تعالى سننهيه في الغد إن شاء الله تعالى. وفي هذه الصفحة 4 شعب. الشعبة الأولى بعنوان أدوات الاختبار الدنيوية، وهي تنتهي مع انتهاء المحور الخامس. ثم يأتينا بعدها الشعبة الثانية، وهي كامل المحور السادس بعنوان من مشاهد يوم القيامة. ثم بعد ذلك تأتينا الشعبة الثالثة بعنوان معصية إبليس اللعين لربه، وتنتهي مع الآية 51. ثم تأتينا الشعبة الرابعة والأخيرة، وهي بعنوان حال المجرمين يوم القيامة، آية واحدة، وهي الآية الأخيرة في هذه الصفحة، الآية 53. الآن وبعد أن جلنا في المبنى نذهب إلى المعنى، فنبدأ بتدبر آيات صفحة اليوم. عنوان، أحسنت، عنوان الصفحة، اخترت لهذه الصفحة عنوان الباقيات الصالحات هي الهدف المنشود للإنسان في هذه الدنيا. نختصر: الباقيات الصالحات هي الهدف المنشود. هدفنا المنشود هي الباقيات الصالحات، ذكرها لنا الله عز وجل في هذه الصفحة في الآية الأولى. يقول الله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الآية الكريمة تتألف من جزئين اثنين. الجزء الأول قول الله عز وجل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا، واحد. ثم بعد ذلك إعلام آخر بقول الله عز وجل: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. فلنتدرج بفهمنا لهذه الآية. يقول الله تعالى في الشطر الأول منها: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. نعم، الله عز وجل يقرر لنا واقعا حياتيا معاشا نعيشه جميعنا. عندي مال فإذا أنا سعيد، عندي أولاد فإذا أنا سعيد. لماذا؟ لأن المال والبنون يمثلان بالمجمل زينة الحياة الدنيا. حين نقول المال، كل الأموال، أهو كان نقود، أهو كان نقود ذهبية، أهو كان بنايات، عمارات، شقق في البنايات، ميراث، أراضي، أطيان، كل ذلك يدخل من ضمن ما نسميه بلغة الفقه الذمة المالية للإنسان. الذمة المالية، وهذه الذمة المالية هي مرنة وذات أهمية قصوى في تفسيراتنا في الفقه، ذلك أن الجنين المتكون في بطن أمه
يبدأ بامتلاك ذمة مالية. الجنين المتكون يعني مش اللي عمره يوم يومين ببطن أمه، هذا ليس بجنين متكون، وإنما الذي وصل إلى الشهر الرابع وقد نفخت فيه الروح فقد أصبح مشروع إنسان حي، وأصبح يحسب له حساب. والحساب الذي يحسب له أنه مشروع إنسان، بمعنى أنه إذا ما تعرضت الأم للخطر صار ينظر له أيهما أجدر بالحياة، أيهما عنده قابلية للحياة أكثر، فينظر في صالحه. لماذا؟ لأنه منذ تكونه، منذ أن أصبح جنينا حيا مشروع إنسان متكون، أصبح له ذمة مالية. وما معنى ذمة مالية؟ لأنه يمكن هذا الجنين يملك في هذه اللحظة 5 مليون دولار وهو منه عارف، يمكن لأنه أبوه غني كتير وعنده ولد أو ولدين وعنده أموال طائلة فيحسبون على الورقة والقلم، فبيطلع أنه بلا صار عنده 5 مليون دولار وهو بعده بطن أمه، فهو ذو قيمة عالية. فلذلك نقول أن المال والبنون زينة الحياة الدنيا. الزينة هي الجمال والقوة، ما يسعد الإنسان. أتوقف عند زينة الحياة الدنيا فأعود إلى الآية الأساس التي تحدثنا عن تفاصيل زينة الحياة الدنيا، ألا وهي الآية الواردة في أوائل سورة آل عمران. يقول الله تعالى: زين للناس، نقطتين وبلشوا عدوا معي. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. لأن أورد من ولا 7 لأن أورد في هذه الآية آية تدبرنا اليوم في سورة الكهف المال والبنون زينة الحياة الدنيا، اختصار لمجمل ما هي زينة ما زين للناس في هذه الحياة. عدة إعلامات. الإعلام الأول أنه لا يد لك أيها الإنسان فيما زين لك. ألم تسمع قول الله عز وجل: زين للناس، شئت أم أبيت فقد زين ذلك لك. كيف؟ أين؟ متى؟ بما جبله الله عز وجل عليك، بما أودع في داخلك، داخل الكروموسومات، داخل الجينات. ما فيك تتشاطر وتكذب وتقول أنا ما بحبهم. كاذب أنت إن قلت ذلك، وإن قلت ذلك صادقا فأنت مريض. ما بيصير. يا أما سوي سليم وتعترف فأنت بذلك سليم مستقر كامل، وإما ألا تعترف فأنت على أحد اثنين: إما كاذب وإما مريض. أكاد أقول معتوه، فيك عاهة، ولكن معتوه صعب، مريض. زين للناس حب الشهوات من النساء، لأنه عندي هرمونات، وبالمقابل عند النساء الخطاب إليهن الرجال لأنه عندهم هرمونات. زين للناس حب الشهوات. أتوقف. حب الشهوات انتباه شديد. هناك تفريق واسع بين الشهوة والغريزة. انتبه أيها الإنسان، أنت لا يوجد لديك غريزة، أنت لديك شهوة. خطأ شائعا نقول غريزتي عملت هيك. خطأ. أنت لست بحيوان. الحيوان هو الذي عنده الغريزة، أما أنت فعندك شهوة. هكذا الطفل لما يطلع
غريزة البضاعة. أحسنت، لأنه بعد ما اختار بعدين بتقول. أحسنت. زين للناس حب الشهوات، فأنت غرزت فيك شهوات، وهذه الشهوات لا تظهر إلى العلن كلها دفعة واحدة، وإنما تظهر على مراحل بحسب مراحل سني عمرك. الطفل الصغير ما عنده شهوة المال، ما عنده شهوة النساء، عنده شهوة الألعاب. نعم صحيح، شوف لعبة صغيرة هيدي هي شهوته، بجن عليها، بشيل الدنيا وبقعدها عليها. بالزمان قال الإسكندر المقدوني أنا سيد هذا العالم، مظبوط، وزوجتي سيدة علي، مظبوط، وولدي سيد على زوجتي، مظبوط. فإذا ولدي الصغير هو سيد هذا العالم. استنتاجات حاصل. فإذا زين للناس حب الشهوات من النساء واضحة، والبنين. ما هي هذه الشهوة؟ إنها شهوة حب الخلود في الدنيا، حب الخلود. لا أعرف لماذا عندي هالشعور بأنا بريد، أنا أحب أن أخلد في هذه الدنيا. إيه ما حتقدر، بس أنا بدي. إيه ما حتقدر. ليه الله حتى فينا؟ سبحان الله. لكن ما هذه من ابتلاءات الحياة، هذه هي ابتلاءات الحياة. فأنا بدي أخلد. طيب اسمع لك، رح ندبر لك إياها. كيف بدي أخلد؟ دبروا لي إياها. رح نقنعك كذبا، رح نقنعك إنه إذا جبت ولد، بس عشان يكون صبيها، إذا جبت ولد أنت حتخلد بالأرض. ليه؟ لأنه حيحمل اسمك. قاموا سمعونا بها الخبرية الكاذبة وارتضينا بها وسعدنا بها كثيرا، وصار أهم شيء عندي أنا بدي أتزوج لأجل أن يكون عندي ولد. قامت اجتني بنت، يا الله على الشر، ما حأخلد. بجيب الثانية، اجت بنت، الثالث بنت، الرابع بنت، وبضلني بجيب. بعرف واحد عنده 9 بنات وبعدين اجى صبي. هلا انا صرت موجود، هلا انا صرت استطيع ان اسمى وخلد في الارض. نعم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين. بعد بدك ولك ايه، بعد بدي كتير اسمعوا. والقناطير المقنطرة من الذهب، لأنه إذا أعطيته سبيكة ذهب وحدة بينبسط فيها بس شي ساعة ساعتين، يوم يومين، شهر شهرين، وبعدين ما بقى بدي أكتر، أعطيني وحدة تاني. بيحصل على التاني، بيسعد فيها يوم يومين، شهر شهرين، وبعدين بدي أكتر. فلذلك قال الله عز وجل والقناطير المقنطرة، بده قناطير مقنطرة من الذهب والفضة. شو كمان؟ بعد بده كمان زين. شو بده يعمل؟ والخيل المسومة. ما معنى الخيل المسومة؟ المركوب، بده يركب على الحصان. ما بقى في حصن، صار في موتوسيكلات. ما في موتوسيكلات، في سيارات، بده سيارات. ما في سيارات، بده طيارات. ما في طيارات، بعد شوي بصير بده صاروخ نفاس. بعد شوي يأتي على الناس زمان بده كل واحد صاروخ نفاس. اليوم يطلع على القمر وبكره ينزل من القمر، وما يدريكم إذا الله أعلم. وما يدريكم. والخيل المسومة والأنعام، يعني المال المتحرك والأنعام. اليوم صاحب المال ما عاد يرضيه انه يكون فقط صاحب اموال مكدسه. صحيح بده اياها اموال مكدسه، بس ما اجت البنوك وقشطوا اياهم وعطوا دفتر شيكات ما في الا ارقام. لك وين اموالي؟ بدي اموال. فشو اخترعوا له الاسهم المساهمه في البورصه.
هيدي عم تقلب، بده أشياء تقلب. فترى الأغنياء إضافة إلى أموالهم المكدسة في البنوك يذهبون إلى الأموال المتحركة، بده شيء طالع شيء نازل. والبورصة بحط قدام منه على الشاشة بلاقيها طالعة نازلة طالعة نازلة، على شرط إنه ما يدمنها، لأنه إذا أدمنها يصبح تعيسا جدا تعيسا جدا. ليه؟ لأن أول شيء ببطل ينام بالليل، تفتقده مرته بيلتخت بالليل ما بتلاقي قاعد على الكمبيوتر. ليه؟ لأنه ساعة أمريكا غير ساعة هون، وساعة اليابان غير ساعة هون، وساعة أستراليا غير ساعة هون. بتسكر بورصة بتفتح بورصة، بتسكر بورصة بتفتح بورصة. بعدين ما بيقعد بينام أبدا، لا بالليل ولا بالنهار، بده يلحق الشرق بده يلحق الغرب. بعدين بيصبح عصبي. امبارح ربح 3 مليون دولار بالسكر، واليوم خسر 4 مليون دولار بالرز. بقى كيف بده يرجع يعوضهم؟ يضل عايش على أعصابه وطالع نازل طالع نازل. والأنعام هيدي هي مفهوم الأنعام نحن في زمننا. بذاك الزمان كان يقعد صاحب المواشي يقعد على ربوة عالية ويقول له للراعي روح ارعى، فبيقعد بظل الشجرة وبينبسط، بيشوف هالغنمات رايحين جايين رايحين جايين، مبسوط. قدام منه لا عم تطلع البورصة ولا عم تنزل، لكن مزبوط انه امواله في اسعار، لكن تحت نظره شايفهم تحت نظره مبسوط، بيقعد كل النهار وبالاخير بيرجع على بيته وهو سعيد. وبعد فيه نعم والحرث. اما الحرث فهي الزروع، يعني الاراضي المزروعه. ذلك متاع الحياه الدنيا والله عنده حسن المآب. فهذا الامر بعد ان فهمنا هذه الشهوات المغروسه فينا والتي نسعى للحصول عليها، ولسنا بمخطئين إذا ما سعينا إليها، ويجب أن نسعى إليها لأنه أمرنا بإعمار الأرض، ولكن انتباه، نسعى إليها ولكن تحت شعار يا دنيا يا دنيا من قلبي إلى كفي. هذا هو شعارنا. يا دنيا لا أدخلك إلى قلبي وإنما ألعب بك على كفي. إيه دنيا قد ما بدك دنيا شغلها، لكن وين؟ على كفك وليس في قلبك. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. فإذا إرشاد رباني في هذه الآية العظيمة جدا من سورة الكهف. يقول لنا الله عز وجل نعم المال والبنون زينة الحياة الدنيا، نعم، ولكن إن الباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وهنا حين أعرف هذه المعلومة الأهم من تلك التي عرفتها منذ قليل أتساءل ما الباقيات الصالحات؟ فأجتهد باختصارها أشد الاختصار. أذكر منها 4 مجموعات. المجموعة الأولى هي الفرائض. بالدرجة الأولى الفرائض هي ما افترض الله عز وجل عليك، ما فرض الله عز وجل عليك، وفي الحقيقة هي أركان الإسلام. ذكرت في مجلس سابق أنه في عنا ثقلين في حياتنا بدنا على طول نتنبه لهم. الثقل الأول هي أركان الإيمان التي لا يصلح إسلام بدونها. أركان الإيمان 6: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره. أركان 6 أثقل شيء في ذهنك في فكرك في اهتماماتك، أم منها تدخل في حظيرة الإيمان تصبح مؤمنا، ثم بعد ذلك أصبحت مؤمنا، بعد ذلك أريد أن أصبح مسلما. فإذا نحن على درجات. الدرجة الأولى أن تكون مؤمنا ثم مسلما. إذا هاي منا موجودة وقلت أريد أن أكون مسلما وما أكملت أركان الإيمان ضاع كل شيء. فأنا مسلم لأنه عم أعمل الأمور اللي هلا بدي أذكرها، لكن أنت بحاجة إلى إكمال أركان الإيمان كاملة
ولئن انتقصت منها ركنا واحدا من هذه الأركان الستة فلقد سقطت، هويت، ضعت، وقعت، راحت. الأركان الستة للإيمان أولا، ثم أركان الإسلام. هنا بدأت أتحدث عن الباقيات الصالحات، أولها الفرائض، أي أركان الإسلام نعرفها: الشهادتان، أن أنطق بها علنا، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. واحد، إقام الصلاة، أن أتمم صلاتي، لأن فعلت كثير من الأمور اللاحقة اللي هلا حأذكرها، وما أتممت صلاتي فأنا راسب في امتحان الحياة. روح الباب وراك يا عباس، فأنا راسب. إذن واحد الشهادتان، اثنين الصلاة، ثلاثة الصيام على هذا التدريج، أربعة الزكاة، أداء الزكاة، خمسة الحج لمن استطاع إليه سبيلا. هذه أركان الإسلام، وهي الفرائض، الأساس التي افترضها الله عز وجل عليه. إنها أهم مواضيع الباقيات الصالحات. اثنين، ذكر الله تعالى. الأولى تتطلب منك مجهودا بدنيا وماليا وقوليا. أما الثانية فهي فقط قوليا، ما حندفعك مصاري. شوف ما أهونها، شوف ما أعظمها، شوف ما أجملها، أن تذكر الله عز وجل ما استطعت. فهذه الكلمات التي سأجزها الآن سأذكرها إنها أكبر مغنم لك أيها الإنسان، لأنك تستطيع أن تحصل منها الأكوام الهائلة على غير ما تعب أبدا. أنت وقاعد تذكر الله عز وجل، وأنت تقود سيارتك تذكر الله عز وجل، وأنت تسير في الطريق تذكر الله عز وجل، وأنت مستلقي تذكر الله عز وجل، وأنت تجتهد تذهب إلى النوم تذكر الله عز وجل. فلا ذكرت الله عز وجل في كل هذه الأوقات التي قلتها لك لربحت في اليوم ملايين الحسنات، في كل يوم ملايين الحسنات. أنت لا تدرك كم تربح من الحسنات في كل يوم. الخبرة والمشاهدة تقول أنك تستطيع أن تقول سبحان الله في الدقيقة الواحدة 100 مرة، 100 حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. فإذا في الدقيقة الواحدة 1000 حسنة. في كل دقيقة يمكنك أن تربح 1000 حسنة مؤكدة ثابتة لك. الملك اللي عندك ناطرك لحتى تأمره لحتى يسجل، وهو عم يسجل. إن فعلت يسجل، وإن لم تفعل فهو بالانتظار. فافعل لكي يسجل. اذكر الله عز وجل. أكثر الكلمات مربحة عند الله عز وجل سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. هذا الدرجة الأولى، وهي سهلة سريعة جدا. اجعل دائما لسانك رطبا بذكر الله. هالأمور الأربعة ما في أسهل منها. من ضمن الأعمال التطبيقية على أيسر ما يكون، بسيارتك ضع سبحة إلكترونية، هي اللي بيحطوها بالإصبع، حطها بالجورة اللي حاطين لك إياها بالسيارة. أنا بنقول ليش حاطينها هالجورة؟ اليابانيين والإنجليز والفرنسيين والأوروبيين والأمريكان بهالسياراتنا ليش حاطين لها هالجورة؟ لك منك عارف إنه حاطين لك إياها لحتى تحط فيها مسبحتك الإلكترونية. شيلها وحطها بإصبعك. مش المكتب على النسكافيه. لا، مش المكتب على النسكافيه، حاطط لك إياه هون على اليمين تحطه هون. أما على اليسار بهالجورة ففاضية، حاطط لك إياها، عامل لك إياها مخصوص لحتى تحط فيها مسبحتك الإلكترونية. اسحبها. بدكم بعطيكم مفتاح سيارة تنزلوا تطلعوا بالجورة شو حاطط فيها؟ حاطط فيها مسبحة إلكترونية. وسأحدثكم الآن قديش صرت غانم من المغانم. مسبحتك الإلكترونية بتشيلها بتحطها بإصبعك لا شعوريا تلقائيا. انت عم تدور مفتاح
عم تدور البنزين تلاقي حالك انه صارت مصباحتك الالكترونيه بايدك. فابدا بالتسبيح، ترى نفسك انك قضيت مشوارك كلياته مهما كان طويلا، حتى وان علقت بعجله السير وانت تسبح سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. واذا بك تذهل حين تجد انك سبحت 500 مره حين تصل من مكانك الذي انطلقت به الى المكان اللي وصلت اليه. 500 مره، 500 مره يعني 500 حسنه، يعني 5000 حسنه. شيء مذهل. ما سبحت ما طلع لك شيء، سبحت طلعوا لك اياهم كلياته. وبالعاده تلقائيا. وهذا اذا بس بدك تربح الوقت الضائع خلال قيادتك للسياره، فكيف انت اذا ما ربحتها خلال اعمالك وخلال النهار؟ على الهامش، كم ممكن ان تكون مرابحك؟ ساذكر لكم مرابحي، وان يكن ما كان ينبغي لي ان اذكرها لانه اخشى عليها انه تزول، لكن بما انه ساذكرها من باب التحفيز فلن تزول ان شاء الله تعالى. الواحده فيها 999,999 رقم، واذا كنت عملت واحد بعد منها بتصفر، بتصير صفر. فكنت حريصا على انه انا عم كبس انه ما اوصل ل 99,999، انه اوصل. لأقول لك ليه؟ مين قال لي؟ برافو عليك، احسنت. لأقول لك ليه؟ كنت اصل الى 99,995 ثم احرص على انه اشيلها كما هي، واصحى تنكبس كبسه غلط، وشيلها. ووضعت صندوقا خشبيا له غطاء وله قفل، فانا افتحه بعنايه واضعها فيها ثم اقفله وبجيب وحده ثانيه. فكره جيده، بس هيدي فكره لا انفذها. ليه؟ لحتى اراقب نفسي فاجد كم مره ربحت مرابح هائله من خلال ما لا ادري من الوقت الضائع. تجي الثانيه بصفها حدها، بتجي الثالثه بصفها حدها. وانا افعل ذلك تذكرت، اسمعوا، وانا افعل ذلك تذكرت هدي ابنه لصدام حسين. ماذا كان يفعل؟ كان عنده أرض كتير كبيرة، فصنع منها مرآبا هائلا للسيارات. فشو كانت هوايته؟ كانت هوايته أنه ما تنزل سيارة في أي بلد من بلدان العالم بأعلى مواصفات السرعة إلا ويشتريها، فيقودها مرة واحدة فقط في حياته، ثم بعد ذلك يذهب فيصفها في المرآة. ثم تأتيه الثانية ثم الثالثة ثم إلى أن وصل تعدادها إلى 1000 سيارة. 1000 سيارة. في إلى قصة تكمل بس ما حأذكرها الآن، تبقى تسألوني إياها بعدين لأنه عم تنزل على اليوتيوب، ما لازم أذكرها. نعم. فوين كنا مع ذكر الله عز وجل. كم واحدة صار؟ لا ما لازم اقول، ما بقول. لا انت بقول شو بعمل، مش عم حط بالصندوق، بس ما بقول قد ايه حطيت بالصندوق، لانه ساعتها بصير اخشى من الرياء. عم تحفزنا. ايه تحفيز. فاعملوا مثلي، جيبوا صندوقه وجعلوها كبيره لحتى تراكموا فيها السباحات الالكترونيه، واللي على مر الايام رح تنطفي. بس خلص انه هيدي فيها 100,000، هيدي فيها 100,000، هيدي فيها 100,000، هيدي فيها 100,000. واذا بدك ما تعد هون، عندك حساب منيح، عندك بروفيسور بالحساب، دكتوراه في الحساب، الملاك يلي قاعد على عم يحسب حسابات ادق بكثير من حسابات. نعم. ذكر الله بقولك سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. وأيضا لا حول ولا قوة إلا بالله، فإنها عظيمة جدا. وأيضا حسبي الله ونعم الوكيل. هذا إذا كان في عندك كتير مصائب عم تنزل عليك، متراكمات متواليات، حسبي الله ونعم الوكيل. وعلمها دائما لمرضاي في العيادة، خاصة أولئك المصابين بحالات كآبة شديدة، وسواس قهري، أمور صعبة.
أقول له مع الدواء قل حسبي الله ونعم الوكيل، وتطبب بحسبي الله ونعم الوكيل أكثر بكثير من تطببك بالدواء. فمع الأيام يجب جلة السلوك بحسن ذكر الله عز وجل وفهم معنى حسبي الله ونعم الوكيل. وأيضا أن تقول لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فهذا دعاء ذو النون في بطن الحوت. هذا صرنا 2. قلنا الفرائض، بعدنا بالباقيات الصالحات لا تنسوهم. أول شيء الفرائض، ثانيا ذكر الله عز وجل، ثالثا النوافل يعني أعطي أمثلة وما أكثرها. صلاة قيام الليل، صلاة قيام الليل، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة قيام الليل، أفضل الصلاة. فإذا على رأسها وعدد لك صلاة قيام الليل. 2 السنن حول الفرائض اللي هي السنن الراتبة التي ذكرها لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. 3 الصلاة على رسول الله، هي مع ذكر الله لكن لها خصوصية خاصة. الصلاة على رسول الله تجعلك ممن يحظون يوم القيامة بشفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. ولئن أردت أن تكون الأزكى فأقول لك 4 ألا وهي قراءة القرآن الكريم وحفظ القرآن الكريم، لأنك إذا ما حفظت القرآن الكريم يصير في عندك 2 من الثوابت في الشفاعة. الرسول عليه الصلاة والسلام بالمواظبة على الصلاة عليه وحفظك للقرآن الكريم، لأن الله عز وجل قد ضمن لك إذا ما حفظت القرآن أنه سيأتي شفيعا لك يوم القيامة، حكما حتما سيكون شفيعا لك. ولئن ثابرت على الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه يكون شفيعا لك. وأفضل الوقت للصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم هو يوم الجمعة. وأفضل الوقت يوم الجمعة هو من العصر إلى المغرب، من العصر إلى المغرب. بدك أفضل يعني قمة ذروة سنام الهرم في الصلاة على رسول الله هو من العصر إلى المغرب، وإلا في كل الأوقات يمكن كذلك. والأمر الرابع اللي قلت أنه سأذكره في الباقيات الصالحات هي الأعمال الصالحة. في حدا عم يشوش علي؟ الأعمال الصالحة رقم 4. الأعمال الصالحة وما أكثرها أذكر منها صلة الرحم، تفريج الكربات، تقديم الصدقات، التربية الصالحة للأولاد، وعد قد ما بدك من الأعمال الصالحة. ويجب أن نتقدم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا. إنك تحصل على ثواب من خلال تجميعك المال، إن كان ذلك من أجل يعني الإنفاق على نفسك وعلى أولادك وعلى عائلتك وعلى أسرتك وعلى أقربائك ومحيطك وعلى أهل الحاجة وعلى الأعمال الصالحة. وتثاب للبنين بالخلفة إذا كنت أحسنت تربية الأولاد، لأنهم سيكونون من الدعاة لك بعد وفاتك وستحصل الأجر الصالح منهم. كله منيح، لكن الله عز وجل قال والباقيات الصالحات خير عند ربك. خير عند ربك أي انظر إلى نفسك قليلا من خلال الباقيات الصالحات، انظر إلى نفسك من خلال مصلحتك الحقيقية في أخراك. هنا تنظر إلى الدنيا. فإذا أنت لا تنظر إلى نفسك، تنظر شوي إلى بعض شهوات نفسك، رغبتك بالسعادة الدنيوية، رغبتك يعني تنعيم نفسك، تنعيم جسدك، منيح كله منيح، لكن أنت هنا لا تحب نفسك كثيرا. إذا كنت جمعت كثيرا من المال وأنفقت كل هذا المال على رضا نفسك، على سعادة جسدك، هل هذا يشير إلى أنك تحب نفسك؟
لا، أنت تحب نفسك شعرة، تحب نفسك لحظة، أنت لا تحب نفسك في الحقيقة. وإنما إذا ما جمعت هذا المال وهو مطلوب منك أن تجمعه فأنفقت على ملذات نفسك بما أحل الله عز وجل، خيرا فعلت. وإنما خذ منه معك إلى الآخرة. لك خذ منه معي، لك خذ منه. بتقول لي لك ضيعتني، لك حيرتني، لك كيف بدي أخذ منه معي؟ لك ما بيحطوا معي بالقبر، ما بيحطوا معي بالتابوت، ما بيلبسوني الذهب حولي أنا ونازل على. لك لا، ما هذا ما عليت، أرسله قبلك. لك أرسله قبلك، هناك تكون قد أخذته معك. أرسله قبلك. كيف؟ بالباقيات الصالحات. روح لهنيك، روح بتلاقيه هنيك. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. أي هنا فليكن أملك في هذه الأمور الطيبة الجيدة، فليكن أملك في هذه الأمور، اجعل أملك. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. انتهى المحور الخامس وانتهت الشعبة الأولى. وننطلق مع المحور السادس وهو بعنوان من مشاهد يوم القيامة، وهي أيضا الشعبة الثانية في هذا المجلس. يقول الله تعالى: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. 4 إعلانات دفعة واحدة في آية واحدة، سبحان الله. فلنستمع. يقول الله عز وجل: ويوم نسير الجبال 1، وترى الأرض بارزة 2، وحشرناهم 3، و4 فلم نغادر منهم أحدا. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، بطبيعة الحال إن هذه الآية تحدثنا عن قسم كبير من مشاهد يوم القيامة، ولكن باختصار شديد شديد شديد. وأدعوكم إذا ما أردتم أن تعرفوا تفاصيل هذه المشاهد، فإننا نقوم هذا العام بسلسلة من المحاضرات تحت عنوان فقه القدوم على الله تعالى. 15 محاضرة على مدار العام في مسجد سيدنا حمزة على الكولة، كل يوم جمعة بعد صلاة المغرب أو صلاة العشاء بحسب التوقيت الصيفي أو الشتوي. وأتممنا منها حتى الآن 7، وبقي علينا 8 بعد رمضان إن شاء الله تعالى. فمن أحب أن يعرف كامل المعرفة لكل تفاصيل فقه القدوم على الله، أي كل تفاصيل مشاهد يوم القيامة وكل تفاصيل ما بعد يوم القيامة بما فيها واقع حال أهل الجنة وواقع حال أهل النار، فهو أحد حالين، يعني عنده الخيار بين أمرين: إما أن يذهب لحضور ما تبقى من محاضرات اللي هي 8 محاضرات الباقية، وإما أن يشاهد هذه المحاضرات على اليوتيوب، فهي كلها مسجلة، مش اللي حتجي ما نحب نسجلها. اللي راحت بيفتح فقه القدوم على الله فيجد المحاضرات 7، وكل واحدة منها تتضمن مرحلة من مراحل يوم القيامة. والآتية إن شاء الله تعالى ما تبقى من المراحل وصولا إلى الجنة وأهلها ونعيمها، وإلى النار وأهلها وجحيمها. وإنما اليوم لا ينبغي لي أن أمر على هذه الآيات دون أن أذكر شيئا من المختصر الذي أوردناه في تلك المحاضرات. يقول الله تعالى: ويوم نسير الجبال. إنها تحدثنا، أتت هذه العبارة ويوم نسير الجبال كمندوب، هذه العبارة كمندوب عما يحصل خلال نفخة الصعق، خلال نفخة الصعق، وهي أول مراحل يوم القيامة.
حين يأمر الله عز وجل سيدنا إسرافيل بالتقام السور فينفخ فيه. وحين ينفخ في السور تحدث أمور هائلة خارقة مريعة في هذه الدنيا تغيرها وتنهي الدنيا. تنهي الدنيا. ما الدنيا؟ الدنيا بحسب ما نعرف هي الأرض وكواكب المجموعة الشمسية مع الشمس ومجموعة الشموس الموجودة في مجرتنا ومجموعة المجرات الموجودة في كوننا، ولعله هون بقى ما نعرف، ولعله مجموعة الأكوان الموجودة في السماء الدنيا، ثم مجموعة السماوات السبع على ما نظن، ومجموعات الجن المخلوقين، ومجموعات الملائكة بكافة درجاتهم وأطيافهم وأعدادهم المخلوقين، سواء كانوا في هذه السماوات أو فيما هو أعلى منها. كل هذه المخلوقات ستصعق لحظة النفخة الأولى. في هذه اللحظة مع جسامة وضخامة ما يحصل في أرضنا الصغيرة نستمع فيقول لنا الله عز وجل: ويوم نسير الجبال. وحتى ما أكتفي فقط بهذه العبارة، سأذكر بعض الآيات القرآنية التي تدور حول هذه الجبال لكي نستمع إلى ما يحصل في أرضنا، وبطبيعة الحال ما يحصل لنا في أرضنا. يقول الله عز وجل في سورة القارعة: القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. كيف الفراشات؟ إذا كان عندك قمقم صغير ومعباه فراشات ثم فتحت القمقم وتركته، كالفراش المبثوث، يعني يتناثرون تناثرا مريعا. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. الجبال، هذه الجبال الصلبة الراسخة الراسية، هذه الجبال القوية جدا تكون كالعهن المنفوش. ما العهن؟ العهن هو الصوف الناعم، الصوف الخفيف الناعم، كيف بدك تقول الندف. ذكر لي أحد علماء هذا البلد أنه كان في السعودية ورايح ببعثة مهمة كبيرة، فكان مع الأمراء والكبار، فأخذوه بجولة على منشآت المملكة، فأخذوه إلى مصنع. هذا المصنع يصنع الكتيت الموجود بقلب الآذان لحتى يشكل العازل. ما في عنا الميات من جوا وفي عنا الخارج، فبيناتهم في عازل. هذا العازل كانوا يصنعوه من الفلين، وكانوا يصنعوه من شيء لونه أصفر هيك بتنتف تنتيف. الآن يصنعونه من مادة غريبة أكثر عزلا وأهم عزلا بكثير من الأميانط، كان اسمه أميانط النوع الثاني. فذهب فوجد مصانع ضخمة وأعطوه مادة، قالوا له: هذه هي المادة الحديثة الآن التي أصبحنا نصنع منها العازل. سألهم: مما تصنع هذه المادة؟ قالوا له: من الصخور. وأخذوه إلى مكان تحطيم الصخور، فبيجيبوا الصخرة فتبرد. كيف نجيب نحن مبرد؟ بس مبارد ضخمة ومبارد ضخمة، ثم بعد ذلك تعرض على النار، فإذا بالصخور الضخمة، كل صخرة هالقد تصنع لك غرفة كمثل هذه الغرفة من مادة كالعهن المنفوش. سبحان الله، سبحان الخالق العظيم الذي أذن للإنسان أن يرى حال حياته الدنيا ما ستؤول إليه الجبال يوم القيامة. يوم القيامة الله عز وجل يأمر الجبال بالتفجر، فإذا بها تتفجر فلا تعود جبالا
كيف تصبح؟ اسمع: وتكون الجبال كالعهن المنفوش. ما بقى في جبال، أصبحت واهية. هذه الجبال المكدسة الكوندنسيه المكثفة اختفت، ما بقى موجود. يقول الله عز وجل أيضا في سورة التكوير: إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت. وهنا سمعنا: ويوم تسير الجبال. تسير، يرى الناس الجبل ماشي. وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت. يعني انطلقت البراكين النارية منها، فاختفت البحار من شدة حر البراكين التي بخرت هذه البحار والمحيطات. ويقول الله عز وجل أيضا في سورة النبأ: إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور، ذكرنا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا. لأن السماء أيضا ستتشقق، ستتمزق. سماؤنا، غلافاتنا اللي عم تحمينا، شو تحميكم؟ اللي بعد في حماية بعد اليوم تتمزق كلها. ففتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. اختفت، ما بقى في جبال. شو صارت؟ صارت كيف السحاب الخفيف، خيالات. نعم. وفي سورة المرسلات يقول لنا الله عز وجل: إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست. لأن النجوم مضاءة، مثلها كمثل شمسنا، نشوفها من بعيد صحيح تتلألأ، إلا أنها تطلق أشعة وتطلق حرارة وهي مضيئة جدا. فإذا النجوم طمست، ما في نجوم. وإذا السماء فرجت، أصبحت فروجا، فتحت. وإذا الجبال نسفت، يأتيها الأمر من الله عز وجل، يجب أن تنسف. أيضا في سورة المزمل يقول الله عز وجل: يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. تحولت الجبال إلى رمل كثيبا مهيلا، ما بقى فيها صلابة. ويقول الله عز وجل في سورة المعارج: سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. يوم الواحد 50,000 سنة. شو عدكم أنتم أيها البشر؟ شو بتعرفوا عن حالكم على هذه الأرض من 50,000 سنة؟ لا نعرف شيئا. فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل، شطشطة كالمهل، وتكون الجبال كالعهن كما ذكرناها من قبل. فإذا ذهبنا إلى صور متعددة لكي نفهم هذا الشطر الوجيز من الآية الذي يحدثنا عن مرحلة وجيزة جدا من مراحل يوم القيامة، هي قبل أول المراحل، ألا وهي نفخة الصور الأولى. ثم تأتي بعدها مراحل، ويوصلنا الله عز وجل إلى مرحلة وترى الأرض بارزة. ما هي هذه الأرض اللي بنعرفها؟ مش أرضنا، إنها أرض المنبت، أرض مغايرة لهذه الأرض، تتميز عن أرضنا بأنها أرض منبسطة، لا علو لا نتوء لا مهاد فيها، لا وهدان لا وديان أبدا، لا طالع ولا نازل، أرض منبسطة بيضاء كلها بيضاء. هنا يجب أن تنبت من جديد. أهي أرضنا التي كنا عليها؟ لا. أهي شبيهة لها؟ لا. إنها أرض جديدة. وترى الأرض الجديدة بارزة، أي إذا ما أردت أن ترى آخرها يمكنك أن ترى آخرها. مش كلنا نحن نقدر نرى آخرها. يعني ذكرت لكم في مجال السابقة أنه مش كلنا عم نقدر نشوف في المنبت. ناس بيشوفوا كتير، ناس بيشوفوا بصره كاليوم حديد، بيشوف كتير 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 منيح لبعيد.
بصره أقوى بكثير من بصره في الدنيا. هون بالدنيا بيشوف لحد 5 كيلومتر، هونيك بيشوف ل 500 كيلومتر، ل 5000 كيلومتر. الله سبحانه وتعالى شاء أن يعطيه بصر المدينة. ناس بيشوفوا أقل، ناس أقل، ناس أقل، ناس عندهم البعد البعض مثلا اليوم الحديد، يعني شوف مثلا ملائكة أو هيك شيء. لا، بصرك اليوم حديد أي قوي جدا، تستطيع أن تبصر فيه كثيرا جدا. ساعة الموت بشوف الإنسان اشياء بأي ما بشوفوها هنيك هاي مش معناتها هيك. فبصرك اليوم حديد أي هناك حين ترى الحقيقة في الآخرة. والبعض ما بيشوف كثير منيح، والبعض ينبتون بأرض المنبت صحيح أجساد لكن عين وحدة مطفية، عم يشوف لكن عم يشوف شوي. والبعض لا عيون لديه، ما بيشوفوا شيء. الله عز وجل بيحشرهم عميان، ولكل واحد سبب. ليش أنا هيك؟ ليش أنا هيك؟ ليش أنا هيك؟ هو بيعرف ليش هو هيك. شو قلت؟ زي الزرع بينبتوا بينبتوا من تحت، بينبتوا صح. هذه الثانية، وترى الأرض بارزة، هي أرض المنبت. ثم ثالث انطلاقة بعد وقت طويل لا ندرك كم من الوقت. وحشرناهم، هيدي الثالثة، انتقال بكم أيها البشر من أرض المنبت إلى أرض المحشر، وفيها ما فيها من تفاصيلها نجدها في المحاضرة. فلم نغادر منهم أحدا، رابع الإعلانات، لأن هذه ستوصل إلى ما بعدها. نحن ذكرنا أنه هون عندنا مقتطفات من مشاهد يوم القيامة، فستوصلنا إلى ما يليها واضحة. فلم نغادر منهم أحدا أي ما حدا نفذ، ما حدا قدر يهرب، ما حدا زمط مات وما رجع، ما حدا. بعض الناس كل اعتقادهم في هذه الدنيا انه نحن منموت وانتهيت خلص، لا في نشور ولا في بعث يوم الدين ولا في قيامة ولا في حساب ولا كعمل اللي بدك اياه، ما حدا حيحاسبك. ويسعدون انه منيح فينا نعمل كل شيء بدنا اياه، نغلب، نظلم، ناخذ، نحطم، نسرق، نرتكب المعاصي، نتمتع بما أحل وما حرم الله عز وجل، ما حدا حيحاسبنا، نحن سعداء، ما في منها. كلكم سلكتم ولم نغادر منهم أحدا. فلم نغادر منهم أحدا. نقطتين، انتقال من عند فلم نغادر منهم أحدا، لأنه هيدي عند مرحلة تطاير الصحف والمنادات بالأسماء. فلم نغادر منهم أحدا بحيث أنه ينادى على كل واحد باسمه، فيتأكد أنه ما ضاع ولا واحد، ويظن أنه هو وحده تحت الأنظار عند المنادات، فلا يسمع إلا اسمه يتلجلج، تتردد أصداؤه في أرض المنادات. اسمي أنا عم يتردد، شو ما في غير أنا؟ لك ما شايفيني إلا أنا؟ لك ليش عم يركزوا علي أنا؟ وفي الوقت عيني يتردد اسم غيره. لماذا؟ لكي تدرك أيها الإنسان أنك تحت موضع العناية الإلهية للحساب بذاتك أنت، منك نكرة، أنت هنا لست خادم، لست مساعد، لست عبد، أنت هنا تحت موضع العناية الإلهية للحساب، أنت تحت الحساب. فلم نغادر منهم أحدا. نقطة. وعرضوا على ربك صفا. وهنا مشهد آخر، مشهد العرض على الله عز وجل. وعرضوا على ربك صفا، بحيث أن الله عز وجل يراهم جميعا كمثل رأى الإنسان الواحد. بعض الناس يؤذن لهم برؤية ربهم، وأغلب الناس لا يؤذن لهم برؤية ربهم. أغلب الناس، يعني كم تظنون أنه يلي يؤذن لهم برؤية ربهم؟
لعله من المليار 5 أشخاص. كيف هيك؟ ليش عم تحكي هيك؟ نعم كيسن ذهب بأشتك إياه. نعم. أيضا بطبيعة الحال يقول لك وين أملاك اللي تركتها وقت اللي كنت بالدنيا؟ ما في شيء. طيب ماشي الحال. وين حاشيتي؟ ما في حاشية. طيب ماشي الحال. وين أولادي؟ ما في أولاد، مع أنه أمامك تراهم رأى العين ولا حدا سائل على حدا. ولك يا ابني تعال قال لك أعطيني حسنة وحدة، ناقصني حسنة وحدة، حل عني، أنت أعطيني وحدة. طب ما أنا أبوك وأنت، ما ممكن هون ما حدا. طيب نص حسنة ولا نص حسنة، طيب ربع حسنة ولا ربع حسنة، أبدا ما في مجال. لماذا؟ لأن الله عز وجل طيلة مراحل يوم القيامة قبل الوصول إلى الشفاعة ينزع من النفوس ما تعارفنا عليه بالعاطفة، ما موجودة. ليه؟ لأنه الخوف أشد بكثير، ما نحن فيه من الخوف أشد بكثير من أنه نتفكر بالعاطفة، نتفكر بالحنان، نتفكر بالوجدان، نتفكر بالمحبة. ما في شيء منه أبدا. كل واحد يا رب نفسي أبدا. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. راح الصوت، ما أعرف إذا حق علي. إيه حق علي؟ بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. زعمتم، الإخبار موجه نحو الكفار. بل زعمتم أيها الكفار أن لن نجعل لكم موعدا. هؤلاء اللي تحدثنا عنهم بمكان ما، اللي قالوا أنه ما في آخرة وما في حساب ولا في عقاب. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ونصل إلى الآية الأخيرة بتدبرنا اليوم: ووضع الكتاب. هذه السورة تعطينا فقط مشاهد وجيزة من مراحل يوم القيامة، إلا أنها مكثفة. فانتقلنا الآن من المراحل الأولى التي يساق فيها العباد من موطن إلى موطن إلى أن نصل إلى الموطن ما قبل الأخير، وهو نسميه موطن الحساب والميزان. مكان واسع جدا، ولا ندري لعل الله عز وجل شاء أن يجعل عليه منصة عالية يصعد عليها كل إنسان بمفرده، بده واحد ورا الثاني. كلكم ناطرين، كلكم تتفرجوا، تقعدوا تتسمعوا، لأنه كل واحد رح يكون هو لافوديت، يعني نجم المسرح. كل واحد بدوره سيصبح هو نجم المسرح، يصعد يجر أذياله ويحمل كتابه. ومين اللي حيقرأ له إياه؟ هو. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. انت بدك تقرأ. وبركي أنا كنت بالدنيا أمي ما بعرف أقرأ، روح اطلع منها، هيدي اطلع منها، ما فيك. كلكم بتعرفوا تقرأوا يوم القيامة، وخاصة عند قراءة كتابك حتكون أشطر الناس بالقراءة. فتعترف على نفسك. وماذا قالت لنا الآية؟ وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين، بلشنا نسمع اسمهم، فترى المجرمين مشفقين أي خائفين وجلين، فترى المجرمين مشفقين مما في هذا الكتاب. أهو كتاب واحد؟ بل هي مليارات الكتب، كل واحد معه كتابه. لا تخاف، كل واحد بيبقى حامل كتابه. مشفقين مما فيه، وبيفتحوه، عم بيطلع فيه، عم بيقلموا. هلا بعد شوي بدي اطلع انا احكي، بعد شوي انا اللي بدي خبر،
بدي أخبر شو حطيت فيه لهالكتاب، أنا اللي حطيت فيه خلال حياتي الدنيا. لك ما ضاع شيء، لك كلهم كتبوا لي إياهم. ما لهذا الكتاب، ويقولون ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. ولك الكبيرة والصغيرة. ما معنى الصغيرة؟ يعني طرفة العين، هاي صغيرة. يعني كنت عم بتطلع أنا وإذ مرت أمامي فتاة حسناء مزلطة، كتبوها، فكرتم ما كتبوها. ما طالع صوت؟ ما عم تسمعوا؟ اقروا شفايفي. لأنه عم بتحدث عن النساء. أو حركة بسيطة بإصبع صغير بعمل هيك. تعال دبرنا يا عباس. ما في صوت. المهم ممكن حركة صغيرة ممكن أن تحيي إنسان أو تميت إنسان. إذا كان، سأعطي أمثلة، إذا كان شخص عم يستنطقوه أخذينه ظلما وعدوانا وحاطينه على كرسي الاعتراف، وواقف وراه واحد المخبر عنه، اللي خبر عنه، اللي دز عنه، إيه؟ والمحقق واقف قدام منه، فهو عم يحكي. إذا ما نظر المحقق إليه نظرة واحدة، ومتفق المحقق مع الواشي، إذا رفعت إصبعك لفوق يعني معناها روحوه، وإذا نزلت إصبعك لتحت يعني خلوه. مؤامرة كبيرة. مؤامرة كبيرة. فلذلك لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. انتبه أيها الإنسان لأفعالك، لأقوالك، لحركاتك، لنظراتك. انتبه، لأنه كل محصى عليك. أكثر من ذلك، وما هو أصعب وأسوأ بكثير، أنك أنت من تعترف على نفسك بذلك. أنت من تعترف على نفسك بذلك. فأنت من تقول وقد فعلت كذا وكذا في اليوم كذا. اعتراف. والاعتراف أشد من الإقرار عليك، أشد. وقت بتبقى قاعد أنت بقفص الاتهام وعامل العمايل المريعة، وجاي واحد عم يحكي عليك، فأنت بكل بلادة تطرق هكذا، وبالأخير بتقول لهم أعترض على كل ما ذكره فكله كذب. أنت عارف كل شيء، وعارف أنه أنت عامل كل شيء، لكن في هذه الحياة الدنيا تستطيع أنه حفظت ماء وجهك أمام حضور المحاكمة وأمام اللي عمل. أعترض على كل ما ذكره فأنا أعتبره كله كاذب. سجل أيها الكاتب. بيسجل. لكن هناك أنت من تعترف على نفسك، وبعد ما تخلص بتقول ما تصدق أنا عم كذب. اليوم في كاميرات، إيه ما بتصح. اليوم في كاميرات. أما قصة الكاميرات فلأنك حكيت، لا أحكي لكم هالسالفة. ذكر الكاميرات. بالأمس بالذات أريت مقطع فيديو حصل هنا في بيروت، وحصل في شارع مار الياس في بيروت. وصلنا إلى قول الله عز وجل: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا وأكثر من هيك ويقرؤونه بأنفسهم. الله أكبر. ولا يظلم ربك أحدا. هي للحقيقة بعد في معلومة هامة أريد أن أذكرها، لكن أذكرها في الغد إن شاء الله، وإنما نتوقف حيث وصلنا. وإنما أقول أنه مر معنا فيما تدبرناه اليوم قانونين إلهيين
القانون الأول هو في أول آية تدبرناها بقول الله عز وجل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. هذا هو القانون. شو رقمه يا حج منى؟ 5. والقانون الثاني هو آخر ما ذكرت الآن بقول الله عز وجل: ولا يظلم ربك أحدا. أليس هذا بقانون إلهي؟ بلى والله. ولا يظلم ربك أحدا، نقطة على السطر هنا. ومنذ 100 عام ومنذ 1000 عام ومنذ آلاف السنين وإلى يوم الدين، ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله.